ب 10 دراهم. هذه تكون فيها سيمانه برومو ديال 10 دراهم. عليكم la famille، كنتمنى لكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو ناكلوا واحد الاكلة اللي معروفة تبارك الله. كاين انا وخويا يونس، تحياتي لك اخويا. عاليه. اشنو غادي ناكلوا ان شاء الله اليوم؟ هربل. غادي نمشيو ان شاء الله ناكلوا اليوم هربل معكم ان شاء الله، داكشي من الاول حتى الاخر، وخليكم مع la vidéo. تحياتي للجميع. مع تاع فوق جديدة راه معروف، الله قداشنا هي، الله يبارك. هاي محلابه محسن. خويا محسن، جينا عندك اليوم اخويا، مرحبا بينا عندك. مرحبا بك خويا. تهلا فينا اخويا. كبير هذا اخويا. الله يحفظك اخويا محسن. اخويا محسن. الا ساقك السيد. والله يبارك. كاين الرايب ولا باص. هو هاد الشعير هو الشوفان. كاين هربل. هربل. كاين التمر، كاين التميرات. الزبيب، كاين كيبدا من 7 دراهم. تسنى الاخوان فارغ الصبر باش نمشي ندوقو. راه واحد العيان راه هو راه ما كملها كاع. شوف شوف. كتقام كتقام. اسمعني نقول لك، والله ما كملتي اخويا انت غادي تخلص الحق. شحال هذيك؟ ياك اخويا اسامة شاهد عليه. اخوان، التحدي دابا تاعي انا وياه شنو هو؟ اللي كملها فينا هو اللي غادي يخلص على الاخر. صافي، مزيان مزيان. الله يسخر، صافي. اول حاجة دارت الانتباه ديالي انه ال dessert جديد. l'avocat ما كحلاش وما L'avocat ما كانش، هي الاخوان خضراء باقا مازال. المهم الرايب، الرايب بلدي اللي الرايب طبيعي. وهادشي اللي كنا بغيت نوصف لكم الاحساس تاع الاخوان كيفاش، ولكن ما عرفتش كيفاش نجرب لكم ولا كيفاش نقرب لكم هاد ولكن الإحساس. ذوق وحكم. هذا الاخوان في خاطركم، هذه بصحتكم نتوما. انا كملت ديالي الاخوان، ها هي بقات تاع يونس. دات اخويا ما كتسمعش. نعم. الجوج هادو على حسابك. صافي، على حساب اخي اسامة. فابور، هذه هي اهم حاجة. الله يخلف على السي يونس، الله يخلف عليك اخويا. وهذا مرحبا بالناس تاع مراكش. اي الله يحفظك. هذا السيد راه صديق ديالنا، تعرفت عليه على الصدفة. دابا راه تناخذ شي لعيبات دابا، الوليدات راه شكروهم، كلاهم تما وكلاهم بلايص اخرين وتنسافروا داكشي. ولكن هذا السيد شي حاجة عنده طبيعيه، شي حاجة زوينة، سيد نقي، المحل نقي، الجودة زعما. التعاون تبارك الله في تعامل المستوى. ودرويش والصراحة طيب. تبارك الله. داكشي واعر، داكشي زوين. لك اخويا يا محسن. خويا اسامة. بالتوفيق ان شاء الله ومسيره موفقة. وحتى لهنا غادي يكون سهل الفيديو تاعنا، وغادي نقول لكم تهلاو لي في راسكم، وكيف ديما الاخوان partagez وتعاونوا معنا الاخوان، تعاونوا مع اخوكم محسن، والله يسر لكم ويسر الجميع. العز لكم.